انا بصراحه اقول لمجلس الاداره قدم استقالات ويمشي. لا، ما هو الزمالك ما هو هيقدم استقالات. لا لو هو وافق. هو الراجل المتحدث الرسمي طالع قايل لك الزمالك رافض فكره اعاده المباراه، وفي بيان رسمي طالع من نادي الزمالك قبل المباراه. سيبك من قبل المباراه، احنا لا دلوقتي بقى ما هو في جزئيه كان في ناس بتشكك ان نادي الزمالك ممكن هيقبل اقامه المباراه، يبقى نستنى لبكره بقى. بطاقم تحكيم اجنبي. استنى الزمالك لبكره. طلع بيان قبل المباراه ماشي. وقال لك بطاقم التحكيم اللي بقى. تم الاعلان عنه. اكد بكره بقى البيان زي ما حصل السنه اللي فاتت واتخصم مني 3 بونت في ماتش الاهلي وانسحبت، يبقى زي ما اتطبق هنا يتطبق هنا. بس هو ده البيان اللي يطلع، وبعد كده يعني الرابطه ليها مطلق الحريه بقى، انما اي كلام تاني مش مسموح بيه. طيب كابتن ابو الدهب، شايف ان النادي الاهلي خلال الساعات اللي جايه ممكن يكون عنده قرارات تصعيديه تانية، ولا هيكتفي بعدم خوض مباراه القمه وبس؟ لا، هو خلي بالك، هو البيان كان واضح يا اسلام ان انا مش هلعب المباراه دي لو ما جاش طقم تحكيم اجنبي، ومش اكمل مسابقه الدوري في الفتره اللي جايه. وده قرار، وده كان النهارده خد القرار ان ما راحش الاستاد، فاكيد النادي الاهلي مش هيكمل مسابقه الدوري بالمنظر ده وفقا للكلام كمان اللي النادي الاهلي قايله في البيان الرسمي. ما هو البيان مكمل بعضيه يا اسلام. البيان مم. مكمل بعضيه، يعني انا يا تنفذ لي طلباتي، وده كان اول مطلب، ان الاهلي ما راحش الاستاد النهارده وما لعبش المباراه. المطلب الثاني ان انا مش هكمل مسابقه الدوري. كابتن مجدي، تعرضت لنفس الظروف دي وانت بتلعب مع الاهلي مع الزمالك ولا لا؟ ولا مره؟ ولا مره. ولا مره يا كابتن ابو الدهب؟ لا واحنا بنلعب كنا كان ماتش اهلي وزمالك والزمالك انسحب من قدامنا، لما احنا كنا ده 96 اللي هو قدري عبد العظيم اللي هو برده كان مشكله تحكيم. ايوه بالظبط. كان 3 اطقم تحكيم نزلوا وسخنوا صح. كان قدري عبد العظيم وجمال غندور باين بالظبط، وحد تاني الحكم الثالث محمد حافظ. ايوه بالظبط، كابتن محمد حافظ. صح. طيب المشكله الازليه دي يا كابتن رضا، يعني احنا كابتن ابو مجدي اتكلم في نقطه مهمه. واقعه 96 كنت انت موجود ولا؟ موجود معانا. المشكله الازليه دي احنا بنتكلم فيها واحنا في 2024 برضه التحكيم. طيب دي ازمه مين يا كابتن رضا؟ ما انت مش هتخلينا اتكلم. ماشي ما تتكلمش. كابتن ابو الدهب ازمه في انديه اقوى من الاتحاد او المنظومه كلها. في انديه بتمشي كلامها. انت بقالك كام سنه بتسمع الكلام، فجاي دلوقتي هتاخد قرارات. مفيش ذكر في الكره المصريه يا اسلام، مفيش حد يخوف الانديه يا اسلام. انا معترض بس على الكلمه دي، كلمه لا لازم يكون الاتحاد يعني اقوى من الانديه بس عليها. ما انا قلت لك ما تتكلمش. لازم ماشي اوكي. هو انت هتتكلم بس انت عايز الاتحاد يبقى اقوى من الانديه طبعا. ماشي قول لي كده. اي قرار يتاخد كله يضرب تعظيم سلام يا اسلام. طيب انما نقعد نقول بقى اصل انا مش هجيب يا عم حكام اجانب، انت ليك فيه؟ مش ده ماتشي؟ مش هجيب انا. هو انا بنافس؟ تمام. كابتن ابو الدهب، هل انت متفق ان الانديه لا تزال اقوى من اتحاد الكوره؟ من الانديه يا اسلام؟ كل الانديه. فين كل الانديه؟ انا بتكلم على الانديه بشكل عام. بالناديين الوقت. ما لا انا بتكلم بشكل عام. هل الانديه، ما بسميش نادي بعينه، هل الانديه اقوى من اتحاد الكوره؟ زي ما كان المشكله دي وانتوا بتلعبوا بتتكلموا فيها ان الانديه برضو اقوى من اتحاد الكوره، فبيحصل المشهد اللي احنا بنشوفه ده. ما هو ده اللي بيحصل، وده اللي بيتاكد يا اسلام ان الانديه اقوى من اتحاد الكوره والرابطه اللي موجوده. ان انا النهارده باخد قرار ما بلعبش الزمالك السنه اللي فاتت، والنهارده الاهلي بسبب اللخبطه والكوارث